يا دار أين ترحل السكان، وغدت بهم من بعدنا الأضعان. بالأمس كان بك الظباء أوانسا، واليوم في عرصاتك الغربان. يا دار عبلة أين خيم قومها، لما سرت بهم المطي وبانوا. ناحت خميلات الأراك وقد بكى من وحشة نزلت عليه البان. يا دار أرواح المنازل أهلها، فإذا نأوا تبكيهم الأبدان. يا صاحبي سر ربع عبلة واجتهد، إن كان للربع المحيل لسان. يا عبلة ما دام الوصال لياليا، حتى دهانا بعده الهجران. ليت المنازل أخبرت مستخبرا، أين استقر بأهلها الأوطان. يا طائرا قد بات يندب إلفه وينوح وهو موله حيران، لو كنت مثلي ما لبثت ملونا حسنا، ولا مالت بك الأغصان. أين الخلي القلب ممن قلبه من حر نيران الجوى ملان؟ أرني جناحك واستعر دمع الذي يفنى ولا يفنى له جريان. حتى أطير مسائلا عن عبلة، إن كان يمكن مثلي الطيران.